تقطع الماء في الدار وما لقيتي باش تغسل، عصر ليمونه وغسلها بيها ديما مع. اختي كتباني معقوله، اختي كتباني معقوله. هادشي اللي سمعت ما بقاش المعقول معاك انتيا. تقطع الماء في الدار وما لقيتي باش تغسل، عصر ليمونه وغسلها بيها ديما مع الماء الليمون، ديما تبقى شاعله ونقيه. يا ربي الله يسر. لا لا، خاصك تشوف هي كتهضر البراءة في وجهها معلم. انا ما بقيت هاز الهم لا الكاس افريقيا لا والو، يربح اللي بغى يربح، يخسر اللي بغى يخسر. بغيت الحوايج اللي ناشر في السطح ينشفوا لي صافي، بقيت لاقي من نلبس اخوت. والله الا بحالك عشيت على واحد التقيشه تصبناهم البارح، كتسناهم ينشفوا، حتى وحده فيهم ما نشفت. السلام عليكم. وعليكم معكم السلام. الصناعة التقليدية. هانتوما كيف كتشوفوا هذه علاقة الهاتف، الثمن ديالها جد مناسب، اللي بغاة مرحبا به وشكرا. الله يسعدك اخي ايوب. ها ال compte ديالو اخوان، اللي بغى ياخذ عنده شي حاجة ها ال compte ديالو. بوكي بعقلو هذا هو البوكلي ولا حيد اللي فهمتيني يا صديقي العزيز المتزوج، الله يرضي عليك. مرة مرة غفلهم بهاد البوكي، انا تسنى فيا انا نقول لك شنو دير. سير الله يسهل عليكم. الله، شوفي شوفي الكلب غادي بجنب ولا فوق يا شتي. شوف. شوف، The common شوف. response to سبحان الله. هذا رائع، شفت التليفون قال سبحان الله. قال لك الا شديتي ميت ودخلتي دهنتي ليه الزبدة برجلو كيحيا. اش غادي نقول لك، الله يخليها لك، الله يحفظها لك، واي حاجة كتقولها والله كاينه جد، والله الا عندك الصحة جده بحالك ابقاي معاه، الله يخليها لك. راه ابن خلدون ماشي حاجة وقال شعور المرء بجهله ضرب من ضروب المعرفة. كيفاش؟ او شوف بحال الدمدومه ملي تيعيق بالدمديمه ديالو راه وعى. الكا ما ظلمتش. اخوان كنصحكم تمشيو تفرجوا في هذا الهيلامان، الشخصية ديال الهيلامان اللي ديال الفد. انا بعدا تقريبا تفرجت فيها شحال من مرة، فيها بزاف ديال les messages اللي تقدر تفهم فيها بزاف د الحوايج اللي ينفعوك في حياتك. ها الدار البيضاء عاوتاني المعارف، هات شو شحال ديال الضواو، شو شحال ديال الضواو اصاحبي، هو خاميه ديال الضواو. شو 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 ما يمكنش، وشحال ديال الضو كتخسر هنا، وترى شي 4600 ريال ديال الضو كل ساعة. شو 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 شو. كل ساعة. راه حنا اللي كنخلصوا. السلام عليكم، مساء الخير، مساء النور صحابي، كيدير بخير، لاباس عليك تجيش. عندي مشكلة بزاف. علاش؟ سي محمد. أنا بنتي ما أكلها بلاش مزيان. هي لا حرام، بغيت راجلي معقول. الله يهديكم، المكابتيه، الله يهديكم، الله يهديكم. من صغري بغيت نكون حتى انا طبيب ولا بوليسي، مالكي هاد الحياة شالي خرجت. فشاخره. بنادم كيدير في راسو الضحك، وش كتقولي على بايش كتنتقد بنادم؟ هو بنادم هي شو تقول على راسها، انا ما قلت والو، هي اللي قالت على راسها. الله يعفو عليك والله يهديك. اختي راه عندي جوج، شنو اللي مخليني انا نايضه نخدم؟ راه على وديت وليداتي. علاش كتخدمي مع الرجال؟ انا غنجاوبك علاش كنخدم مع الرجال. اختك احلام عندها ديبلوم ديال الفصاله وخياطه، اختك تبارك الله. احلام عندها ديبلوم ديال الحلاقة. تبارك الله. خرجت من المؤسسة السجنيه ما خليت حتى شي باب دقيت فيه، بغيت نخدم على راسي، بغيت نكون براسي. هاد السيدة بعدا انا كنتفرج فيها ديما كيطلعوا لي فيديوهات ديالها، واحد السيدة اللي مكافحة من هاد المباصي. الله يسهلك اختي احلام، سير الله يسهلك مع خوك لاب. اي حكار ولا حكاره تعلموا ديوها في ساق ريوسكم، الله يحميكم الوالدين. ملي تبين لكم شي بنت الناس ما كيهمش الهيئة ديالو، ما كيهمش شنو اللي داز عليها، غتشوف شنو اللي فيها هي دابا حاليا، بانك كتجيب حاله طيبة وعاد كضرب تمارين على وليداتها بوحدها، بوحدها كضرب تمارين على وليداتها. قول لها سير الله يسهل عليك، الله يوفقك، ولا اسكت، اسكت ما تهضرش، اسكت نفع بسكاتك. هذا ما كان. سير اختي الله يسهلك، وهادشي اللي نقدر نقول لك، سير الله يسهلك وتحياتي لك وشرف ليا بان عندي بنت بلادي اللي دايرة بحالك، بانها كضرب تماره حلالا طيبة، ماشي بحال واحد عري من هنا وصور من هنا وقاد من هنايا. حق لا، ما كايناش الخدمة، ما كايناش الخدمة باش تضربي الحرام، ها هي ضاربه الحلال. خويا صاحبي. شغلك هذا باش نوريك. ما عرفتش حسيت هذاك هو صاحبه واقع، حسيت فيه هو اللي مصورو. ولكن هو نعم الصادق باغي مصلحته. البلوك. تحية لبولا بولا غني عليك. سير سير هاكل هاكل تعطيك شي ساعة. هز. اللهم صل على عليه الصلاة والسلام. لا هز هز. والله هز هز. محمد رسول الله. هذا العقوبة تاع اللي ما تيقادش ماكلته، اللي بابا يعطي اتساع لدوك الخبزات ديال triporteur ات. واش كاينه شي خبزه فيها كيلو الا ربع الكفتة ب 10 دراهم؟ والله. نزل رجليك خصهم يترعدوا باش يجيك الا باقي بغيت تمشي شي حاجة من غير داكشي اللي عطيك في الماكلة انت هي ترعد. والدينا والديك نزلي. سمعت السيبيه ما كنتش triporteur. قلت لك صاحبوني بيها ولا كيلو الا ربع الكفتة قال لك 20 فرانك. شو الغلمي شحال داير ديك الكفتة تاع 11 الله يعلم، واخا تكون تاع الحنج ماشي تباع على السما. مزيان وشاورما تاع la terrasse قلت لك كاع السناكات تيعرفوا bloqué. وديال لي التيكرادي قال لك زعما بيجي لي التمويل زعما التمويل زعما وجهي واكو زعما وجهي ضعاف وطوال تيكرادي زعما ها le charme سير ها le charme شي شحال le charme هنا سير le شاحن شاحن زيد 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 انت قريب ان شاء الله قريب. يرحم لك الوالدين. والدينا والديك. رجليا. الريجيم ديالك سمعتي؟ صافي دابا والله ما باقي. راني تنقول لك راني عليه تنقول الصلاة لك والسلام. 30 كيلو خصها تمشي وتساق ظهرك مع الحيط. ولا بلاتي خليني ندير خدمتي غندير القسم زيد اللهم داخل جات الفينو زيد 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 زيد. الله يسهلك ابو حسن، الله يسهلك. والله ما كان شي مدرب بحالو هنا في كازا، الا كان شي واحد في كازا مدرب بحال هاد الهيد ديالو، تواصل معايا على الانستغرام اخويا، بغيت لي تريني بيه، ما نكذبش عليك. بغينا نقص واحد شوية الكريشه. انا اللي كنوريه كلشي في الدار كيقول لي واش تعطل هذيك الكرش عندك، راه ما كرش ما والو، انا كرش عادي عندك. لا انا اللي معقداني اللي déjà مطلع déjà متريني و déjà كانت واحد ال forme زوينة مقارنة باللي فيها انا حاليا، ما عجبانيش بحكم انا كنبغي نلبس وانا مرتاح، وانا من داك النوع اللي كنتريني باش التريكو يجيني هو هذاك، اي حاجة لبستها تجيني هي هذيك، ما عنديش غرض بشي حاجة اخرى، عندي غرض بانني نكون انا لابس مزيان ومتريني مزيان وبصحتي بخير. والله بارك الحمد وتحياتي. العام عاد خير يصب الحمد لله، غيخرجوا des plantes من الارض شحال من عام ما شفناهم، شو ما عرفتش تلاقيت عاوتاني. شوف هذا mouillon blanc تيقول لي molène، من بعد كينوض واحد ال tige طويل بحال هكا كيخرج بحال الحبات دايرين بحال des cloches كيسميو خشاش، حيت كيديروا واحد الصوت. هذا كينوض بزاف الوقيته ديال البرد، كيداوي به ال bronchite، يعني الناس عندهم مثلا الكحبه ناشفة كيشدوه كيرقدوه في الماء بحال ال tisane، ولكن الفرق الوحيد هو انك بغيت تصفية ضروري تصفية بحال شي فلتر ديال القهوة، حيت شو دير بحال المبره، شوه دير بحال المبره فيه زغيبات رقاق، ولا مشيتي شربتي هاد الزغيبات هادو كيكونوا بحال كيديروا الحكة في القرجوطه، كيديروا الحكة في الفم وصافي. وعنده des propriétés anti-inflammatoires، كيداوي به حتى الالم ديال المعدة، الناس اللي فيهم la diarrhée وال colite وشي حاجة ديال المعدة كيشربوا حتى هو كيكالمي كيهدد. جيت كنقول لكم وقع هذا العام هذا غنشوفوا des plantes شحال هادي ما ناضوا، غيبداو نوضوا هذا العام وغندوخوا من الوقت، الله يرحمنا. اللهم امين. خير رشيد بوطاكيست، المهم من الناس اللي كتبعهم بزاف اللي كتستافد منهم، ها ال compte ديال الاخوان عطا الله ما تستافدوا، غتستافدوا دابا بصح نيت هو ال compte ديالو. حنا راه كندوزو كلشي حنا في هاد القناة هادي، الضحك، النشاط، الفائدة، المأساة، اي حاجة كندوزو حنا في هاد الشيء هذا باش تعرفوا خوكم لابي بانه محتوى متنوع فقط لا غير، للفائدة والضحك والكعيه، وكل مرة وانتم عارفين لاباي. كاين شي بنات هنا صغار وراس، كل شوية كتجي وحده معاهم، شي وحده منهم تصور معايا ياك، كل شوية جاي وحده. دابا هما جايين ها هما كيتفقوا بغاو يدويو. دابا هنا في الصين كيشوفوك في الشكل عينيك واسعين صافي انت كتولي مشهور. كتولي مشهور جنس. كل شوية وانا عينيك واسعين، كل شوية باغي واحد ياخذ نمرتك ولا شي حاجة. دابا راه شي 4 5 تصاور اللي تصورت معاهم، كل وحده كتجي تصور. ودابا يلاه خرج دابا نصور لكم الا قديت نصور لكم. جميل. شنو؟ خويا راه الحبس هذا راه باقي دريات صغارات اخويا، حنا كصحابك راه شي وحده بعقلها راه غتمشي للحبس بحال هكا. يعني بطبيعة الحال فهمتي فما كتمشي بحال الدول بحال دابا الدول الاسيوية لا كتكون مفروز بانك راه لا تنتمي لذاك البلد، داكشي كيجبرهم في شي حاجة في شكل. انا هنا في المغرب وما كنبانش مغربي، كنبان لا واش يلا نقول لكم جابوني على كتبه، كنبان تايواني، كنبان تايلاندي، كنبان مكسيكي، كنبان برازيلي، كنبان شنو عاوتاني شنو كيقول لي عاوتاني هندي، باكستاني، اش من دولة اخرى عاوتاني كيقول لي كنبان كولومبي. المهم الدول اللاتينية وديك الدول اللي الاسيوية بحال الهند، باكستان، هادو كيشبهوني بانني جاي من تما. بصح اللي جاني هادي راسك الشريفة، راه l'autoroute هذا ممنوع. اي. اخويا AI هذا راه اخويا راه ولا بزاف اصاحبي، راه بزاف هاد ال AI، راه شي نهار يخرج لنا شي حاجة ماشي هي هذيك. المهم فهمتيني، ما تبقاش في خاطره، المهم يدير شي حركة وصافي. هما خوتنا ربحوا، مبروك عليهم. You are belle. You are belle. ونكحلوا هاد البلاد مالها. غتجيبها غير في راسك. هذا باين هو الطويل فيهم هذا. هذا بالضبط، هذا كتلقاه هو المدلل ديال العائلة، الطريقة باش تعاملوا معاه، كيفاش تسلموا عليه، كيفاش تصوروا معاه، هذا هو المدلل. هذا اخ العنقود، اخ العنقود ديالك. اخويا الله يكبرهم في عزك، اخويا راه يمكن لك تدفع طلب للجامعة ولا الكاف بانك تدخل تشارك في Coupe d'Afrique، راه عندك 12 راه عندك changement تما، دابا تزيد 1 2 3 الله يسهلك، ربي ممسك عليه الله يسهل عليه. 56 عام. انسان اي واحد اللي كيبان لك بانه في واحد l'âge اللي كبر منه وكتلقى ما عنده تعلق بداك l'âge، كيبان صغير من l'âge ديالو، هذه احنا كل واحد انا كنشوفه بان كيكون قلبك ابيض فهمتيني وما كتحقدش، كتبغي الخير لكلشي. هادشي باش كنشوفها انا، كل واحد كيفاش كيشوفها. بالنسبة لي انا في ان شاء الله عندي 32 عام، تاع الله واش هذه حال شي واحد غير 32 عام comment والله الا قلبي ابيض. قدامي وفي واحدة من البلكونه عماله بتقول في حرامي. فمي خايب، فمي غيقول شي حاجة غنولي محاسب عليها. اللهم سير اخويا الله يسهلك، سير الله يسهلك انت والحزام ديالك، سير الله يسهلك. اخوان جايين هذا الفيديو، نتمنى الفيديو كان الاعجاب ديالكم، ما تنساش خلي معاك like، تابونا مازال ما تابونيش، كان معكم خوكم لاباي، تحياتي.